السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ نهاد. كنتمنوا نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو انكم تكونوا بخير وعلى خير. سعيده بلقيكم مجددا اخواتي. اليوم ان شاء الله غنتقاسم معكم الوصفه الخطيره بمعنى الكلمه اللي طلعت لي فيتامين دي اللي كان عندي ناقص من اقصى درجه. وهاد الوصفه هذه حبيباتي اللي غنشارك معكم فهي بالتجربه، بزاف الناس عملتها انا وعطيت الناس من العائله ديالي عملوها، وفاش عاودوا تحاليل الفيتامين دي فلقاوه طالع الحمد لله. كما قلت لكم وهاد الوصفه فانا عطيتها الناس من العائله ديالي واستعملوها مع مع الدواء، ولقاو ان الحمد لله فاش مشاو عملوا تحاليل لقاو ان الفيتامين طلع لهم، ومن بعد وقفوا الدواء وبقاو كياكلوها واحد المده والحمد لله الفيتامين بقى لهم هو هذاك ما عاودش يهبط نهائيا. كما كنعرفوا ان الدواء ديال الفيتامين دي واخا كتشربوا واحد المده وملي كتمشي تعاود تعمل تحاليل كتجبروا انه طلع، ولكن عاود مده واحده اخرى كتجبروا عاود انه هبط نهائيا في البلاصه اللي كان فيها. على داكشي هاد الوصفه هذه راه كدعونوا بزاف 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 باش يطلع، طبعا مع التعرض للشمس الماكله الصحيه. داكلوا بزاف السردين فاش كنتوا كتستعملوا هذه الوصفه، داكلوا بزاف السردين والماكله اللي فيها فيتامين دي. بالنسبه للدواء اللي كنت كناخذ هاد الجرعات هادو، كنت كناخذ هادو انا غادي نوريهم لكم. كنت كناخذ كل 15 يوم كبسوله بحال هكا كل 15 يوم كناخذ وحده. في الاول كنت ما كنستعملش هذه الوصفه، من بعد مشيت عملت تحاليل لقيت فيتامين دي طلع، ودوزت واحد المده رجعوا لي الاعراض. مشيت ندوز لقيت داك الفيتامين دي ولا هبط فين ما كان. الدواء خصك تبقى تاخذه دائما، وانا الصراحه ماشي من محبين الدواء. على داكشي هادو خديتهم جوج مرات مع هذا الوصفه هذه، فكونوا اكيدين الفيتامين دي كيطلع مزيان وكيبقى بلاصتو ان شاء الله، لان هاد الوصفه هذه كتساعد على طلعوا فيتامين دي وتقويه العظام، بزاف د الحاجات بزاف د المشاكل كتساعد عليهم، لان فيها بزاف د الفوائد. ندوزوا للوصفه ديالنا ان شاء الله باذن الله. فانا عندي هنايا الوصفه جاهزه، غادي نشرح لكم كيفاش تعدلوها. فهي وصفه سهله بزاف وبسيطه واقتصاديه، ما غاديش ناخذ منكم بزاف د الوقت، كتوجد دغيا. بالنسبه للمقادير فانا عندي هنايا الكرموس الشريحه هكا كيف ما كتشوفوا معايا. اللي بغيتو مثلا نص كيلو اللي بغيتو 250 غرام 500 غرام اللي بغيتو نتوما، الحجم القدر اللي بغيتو نتوما. كتجيبوا الشريحه كتمسحوها مزيان بواحد كلينيكس صافي. واللي كيبغي يفورها باش تجي رطبه يفورها، كاين الناس اللي كتجيهم قاصحه في الماكله ديالها. ومن بعد عملتها في هاد الطاسه هذه وعمرت عليها بالزيت البلديه زيت الزيتون صافي. هذه هي الوصفه الاولى. بالنسبه للوصفه الثانيه اللي بغى يعمل واحده من هاد الوصفات يعملها، ولكن هاد الوصفات اللي عملتوهم بجوج بهم كونوا اكيدين فان الفيتامين غادي يطلع لكم ان شاء الله بشكل كبير، وما غاديش يبقاو عندكم داك الاعراض ديال العياء شنو هما الاعراض ديال الفيتامين دي. هما الانسان دغيا كيعيا كيحس براسو دائما مهلوك. كل واحد الاعراض ديالو، ولكن انا هادو الاعراض اللي كانوا عندي انا. كتحس ان الداخل ديالك فحال العضلات ديالك كيحرقوك وكتحس بهم انهم كيطرطقوا بزاف. هادو هما الاعراض ديال نقص فيتامين دي بزاف صافي. هنايا من هاد الوصفه هذه، بالنسبه لهاد الوصفه كيف ما كتشوفوا معايا وصفه سهله عرفتوا بنينه بزاف. هنايا غناخذوا 250 غرام د الزنجلان مع 125 غرام د اللان. بالنسبه للمقادير الا خدينا ربع كيلو د الزنجلان غادي ناخذوا نص ربعه د اللان. كيف ما شفتوا معايا دائما الزنجلان اكثر من اللان. مثلا خدينا 500 غرام او نص كيلو د الزنجلان غناخذوا ربعه او 250 غرام ديال اللان. غناخذوهم غنقيوهم ما تغسلوهم حتى حاجه، غادي نقيوهم مزيان وغادي تحمصوهم اذا في المقله الرغيف ولا في الفران اللي بغيتو نتوما. ملي غادي تحمصوا هاد المكونات غادي تطحنوهم مزيان في طحانه كهربائيه. من بعد عتكون عندكم هاد الشريحه اللي ديجا عملتوها واحد اليومين قبل ما توجدوا هاد المكون. بالنسبه لطريقه الاستعمال هاد الوصفه هذه فحنايا باش كنوضوا الصباح كنكونوا باقين ما فطرنا ما حتى شي حاجه بلا فطور. غادي ناخذوا كرموسه هكا
اللي يقدر ياكل وحده ياكلها، اللي يقدر ياكل 3 ياكلهم، اللي يقدر ياكل 5 أو 7 يعني حتى هي بالفرد. غادي تاكلوا كرموسه بحال هكا. انا كناكل صراحه غير وحده لان 3 وكيكون الانسان باقي ما فطرش، راك عارفين شويه هذا كتغيلف. من بعد ملي كناكلوا هذيك الكرموسه كناخذوه معلقه هذا الخليط هكا، معلقه تكون كبيره، معلقه طعام. غادي ناخذوا معلق وغادي ناخذوا معلق من هذا الزيت هذا بحال هكذا. كنجنسوا هذا المكون هيدا مع بعضيتو جيدا. الصراحه الله هو غادي يبان لكم انا ما غادي يعجبكم شي، ولكن هو كيجي لذيذ بزاف والله العظيم صدقوني. واهم حاجه انه كيرفع فيتامين دي بواحد الطريقه اللي هي رهيبه، يعني نقدروا نقولوا حسن من الدواء. والله العظيم صدقوني انه حسن من الدواء، لان عاودت لكم التجربه ديالي مع فيتامين دي. حاجه اخرى ان نقص فيتامين دي الحد فهو كيعمل مرض الاكتئاب. كونوا اكيدين من هذه القضيه، فهو كيسبب في مرض الاكتئاب، تغير المزاج. دائما هاد الاعراض هادوما كيكونوا بسبب نقص فيتامين دي. هاد الوصفه هذه كما قلت لكم كناكلوا هذيك الكرموسه على الصباح، ومن بعد كناخذوا خليط من هنا، معلق من هنا ومعلقه الزيت، وكنخلطوهم في شي طوبسيل هكا وكناكلوهم يوميا حتى نساليو الخليط ديالنا هذا والخليط ديالنا هذا. من بعد بغيتو تعاودوه عاودوه، ما بغيتوش ماشي مشكل. ملي نكونوا كناكلوا هذه الوصفه هذه نفضلوا اننا نجلسوا في الشمس واحد المده، يعني 10 دقائق ربع ساعه على حسب الوقت ديالكم، لان الشمس مهمه بزاف باش تطلع لكم فيتامين دي. صافي كيف ما قلت لكم الا كليتوا هذه الوصفه هذه كونوا اكيدين انكم غتهنوا من هذا الدواء هدايا، كونوا اكيدين انكم غتهنوا منه. فانا هذا الدواء هذا كيف ما قلت لكم يعني خديته بالفعل، هو كيطلع لي فيتامين، ولكن خص مع الاستمرار. وانا ماشي من نوع الناس اللي عزيز عليا يعني الادويه هكا نشرب الدواء بزاف ولا صافي، يعني ما كيعجبنيش نشرب الدواء بزاف ولا هذا صافي. يعني كما وريتكم الوصفه اللي هي سهله وبسيطه كما قلت لكم، وهذه هي الوصفه ديالنا اليوم. وبالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو نقص فيتامين دي، نقص يعني في الكالسيوم كيكون حاد بزاف، ويعني الكالسيوم كيكون ناقص بزاف. وبالنسبه للاعراض ديالو فهو كما قلت لكم من ضمنه الاكتئاب، تغير في المزاج، الانسان كيحس بالعضلات ديالو، يعني علاقه الدم هشيشين وكيترتقوا بوحديتهم، العياء ودائما والارهاق وقله النوم، وخا يكون فيك النعاس ما كتقدرش تنعس. هادو هما نقص فيتامين دي الحاد. وكما كان عندي انا والحمد لله استرجعته بفضل هذه الوصفه وبفضل الله سبحانه وتعالى، وبغيت نشاركها معكم اخواتي لتعم الفائده. الا بغيتوا وصفات وحدين اخرين، لان كاين ناس بزاف كيكونوا عندهم امراض وما كيعرفوش يشخصوهم نهائيا، وكيمشيو عند الطبيب وما كيعرفوش شنو فيهم. هذا هو المشكل اللي الانسان كيبقى يعني يمشي من طبيب لطبيب وما كيعرفش شنو فيه نهائيا. الا بغيتو نشارك معكم مره اخرى الوصفه بومزوي اولا القولون العصبي، فهو عرفتو اكيد بزاف البنات بزاف الناس مريطين به، وهو مرض العصر وما كيعيقوش به الناس، ما كيعيقوش به نهائيا، ويعني ما كيعيقوش به، وكيبقاو الناس ماشيين عند طبيب دكتور نفساني بزاف الحاجات، وهو كيكون فقط داك المشكل ديال القولون العصبي اولا بومزوي. الا بغيتو الوصفه ديالو نشاركها معكم مره قادمه ان شاء الله، علاش لا. فقط الا بغيتو خليوها لي في لي كومونتير. ولا عجبتكم الوصفه اليوم ما تنساونيش من اللايك ديالكم، ما تنساونيش من التعليق ديالكم، ما تنساوش تابوناو في القناه بالنسبه للناس اللي غيشوفوا القناه لاول مره، كذلك تفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد باذن الله. وهنايا كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.